الأسلوب الأمثل للتعامل مع الناس. 4 توجيهات نبوية تحقق للمسلم وللداعي وللواعظ القبول لدى الناس، وتحقق له النجاح في عمله وفق منهج النبي صلى الله عليه وسلم في الوسطية والاعتدال. هيا بنا تعالوا إلى رحاب السنة النبوية لنتعرف عليها. أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا اليوم 4 هدايا نبوية خفيفة وجميلة تحقق سلامة وأمن المجتمع وتقيم علاقات جيدة بين الناس. هي نصائح نبوية إرشادية واسترشادية. أول هذه الهدايا النبوية والنصائح والتوجيهات، وخصوصا إلى أبنائنا وعلمائنا ومشايخنا والقائمين بحقل الوعظ والإرشاد: أول شيء، يسروا ولا تعسروا. علينا أن ننهج منهج النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أن نبلغ الدين كما أنزله الله سبحانه وتعالى، وهو يقول في القرآن الكريم: وما جعل عليكم في الدين من حرج. وفي قوله تعالى: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة حتى يكمل الإنسان رحلته في الحياة، وحتى يقوم الإنسان بواجب العبودية فلا بد أن نيسر عليه كما جاء شرع الله سبحانه وتعالى. ورسول الله صلى الله عليه وسلم ما خير بين أمرين إلا واختار أيسرهما ما لم يكن إثما. يسروا ولا تعسروا، لأن التعسير منفر، والتعسير يقطع العلاقات بين الناس. أما الهدية الثانية فهي قول النبي صلى الله عليه وسلم: وبشروا ولا تنفروا. كان صلى الله عليه وآله وسلم يزف إلى أصحابه البشرى، وكان صلى الله عليه وسلم يحب الفأل الحسن. وما أجمل الدعاة إلى الله وما أجملنا جميعا أن نزف البشارات التي تخص وطننا وتخص أوطاننا وتخص أولادنا، نزفها بين الناس. وأما الهدية الثالثة فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم نهى أن يؤم الإنسان الناس وهم له كارهون. إذا عرف الإنسان من نفسه أنه ثقيل على الناس، أنه يطيل بالناس، أنه يشدد على الناس، أنه يعسر على الناس، ومن ثم أخذ الناس موقفا منه فأصبح مكروها لديهم. وهكذا كل إنسان يؤم الناس في أي موقع من المواقع الهندسية أو الاقتصادية أو السياسية أو غير ذلك، حتى نضمن سلامة سفينة المجتمع ووصولها إلى بر الأمان. أيها المسلم الكريم، إن النبي صلى الله عليه وسلم ما كان يحب التشدق بالكلام، ولا يحب التفيهق في الكلام، ولا يحب الثرثرة في الكلام. هذه النصائح أقدمها لكل مسلم، وأقدمها إلى إخواني وأحبابي ومشايخي من الوعاظ والدعاة إلى الله، حتى يكتب الله لدعوتنا النجاح والتوفيق، وحتى نصيب هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.